بن عمي بنت عمي، السلام عليكم. ايوا كي مليح شغل هذا، كلشي مليح فاميليا. Viva، ما تنساش viva، j'aime، j'adore، partage، ومرحبا بك الى النشرتي الطنزاويتي من طنزة، من طنجة العالية العز. مشينا فين غنمشي؟ فرنسا. غادي نخليو هوكيستان ترتاح، غنمشيو لهوكلاندا، حيت كاين هوكيستان وكاين هوكلاندا. هوكلاندا هي فين كيحكم ماكرون، ماكرون المنحوس اللي جاب البق على فرنسا، طيح البق على فرنسا. غا نعمل ماشي بالتعبير الدارج المغربي، لا لا، حقيقي واقعي. البق بن عمي يترعرع في فرنسا، البق داير حالة، البق يكتسح ويستعمر فرنسا. الأسر الفرنسية والعائلات والأفراد في حيص بيص، والحكومة الفرنسية تقرر عقد اجتماع عاجل. اش غتناقش؟ البق. شتي التخيره ديال فرنسا فين وخرت مع ماكرون؟ لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ماكيرون داير بحال تبون. الجزائر ابن عمي من نهار طلع تبون ما شافت نهار بيض، ونفس الشيء ينطبق على فرنسا، من نهار شافوا ماكرون وهما اللور اللور. المشاكل ديال المحروقات، المشاكل ديال الكهرباء، المشاكل ديال الخلصات، التقاعد، وحتى التعاقد، يعني مشاكل ابن عمي تترعرع. كملها وجب منها خير البق. اشنا هو البق؟ خصكم تعرفوا شنو هو البق. البق ابن عمي هو اصغر حشرة، هو اصغر من البرغوث، والبرغوث صغر من القمله كما كتسمع. هو كاين واحد جوج حشرات اخرين اصغر من البق. عارفين داك النكتة ديال داك التلميذ اللي قال له الاستاذ اصغر، قال له البرغوث، هذاك اللي من موراه قال له البق، هذاك اللي من موراهم خصو يقول شي حاجة صغر من البق، قال له استاذ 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 عس عسون. اش هاد عس عسون ابن عمي؟ قال له عس عسون استاذ هو اللي كيعيش في الاواني نتاع البق. بقى واحد هو الاخر كاع خصو يختار شي حيوان ضروري، قال له وانت قول، قال له سعسعون. اشنا هو سعسعون؟ سعسعون أستاذ هو الحشرة الصغيرة جدا التي تعيش في أواني العسعس، الذي يعيش في أواني البق، الذي يعيش في أواني البرغوث. ايش غدير؟ ايش غدير؟ ايش غدير؟ ماكرون، ماكرون حصل، ماكرون الذي عرض مساعداته على المغرب وقال لك انا ودار الفيديو، حتى انا غنردها لك وغنفديها فيك السي ماكيرون. ها هو سعيدة برنوس بلا كرافطه بلا والو وبلا فرنساويه غير بالعربية. ها انا كنعرض الخدمات ديالي باش نعاونك باش تحل المشكل. واش صاحبي فرنسا الدول كدير اجتماع طارئ باش تحل المشاكل ديال البلاد، شي حاجة كبيرة خطيرة جدا، شي حرب، شي برنامج اقتصادي كبير، شي ورش اجتماعي قد الخلاع. وماكيرون توخرت به الايام غادي يناقش البق، كيف نقضي على البق في متروهاتنا ومحطاتنا وحافلاتنا ومنازل أسر العائلات الفرنسية التي صارت ابن عمي عايشة واحد القلق قدو بالقداش. مصيبة. إذا ماكيرون أنا كنعرض عليك المساعدة. علاش؟ لأن عندي تجربة مع ما تسمى أقل من البق، ما يسمى بالبق الإلكتروني، ماشي الموش الإلكتروني، لا لا لا، البق الإلكتروني الهوكيستاني. تجربة نتاع 3 سنين صافي، كل مرة كان واحد الفوج كنطحنو، كل مرة أتخلص من فوج. دابا راني الفوج السابع، ما كاين غير مرج دار تلود. آخر ضربة درتها لذاك الإعلام ديال درت لهم واحد الصابونة زلقوا كاملين جاو على زنافرهم. هادي واحد السيمانة هذاك مصطفى بوخنفورة حتى هو جا على زنافرو، وقبله واحد آخر سميتو كادير. يعني التخصص السي ماكرون، تخصص البق الإلكتروني، تخصص ديال بن عمي. إذا ما فيها باس تعيط عليا صافي تتواضع هكذا، لا دابا مضطر بلا لا يطريها ليك إذا بغيتي تحل المشاكل ديال فرنسا. لأن واحد الوقت الناس كانوا هازين الكهرباء، هازين الهم للكهرباء، شوية هزوا الهم للمازوت داكشي ديال المحروقات، من بعد ولاو يهزوا الهم الفلوس نتاع التقاعد. ايوا دابا السي ماكيرون غيهزوا لهم كيفاش يمشيو ينعسوا في فراشهم، كيفاش يدخلوا لديورهم بلا ما يديروا lavage ديال حاله الطوارئ ديال الزعت ديال الويل. كلشي كيتشكى، كلشي داير الفيديوهات، كلشي داير اللايفات، كلشي كيناقش ودي مشكلة هاد البق كي غنديروا له، والمترو والترانات والتراموايات والحافلات والطوبيسات والديور والمدارس. مع العلم ان فرنسا كانت تعاني سابقا من القمل. ما فراسكمش هذه من عمي ياك. فرنسا في 2022 21 20 19 18 17 عندهم مشاكل كبيرة على مستوى القمله من عمي، القمول في فرنسا، صدق او لا تصدق. و les plateaux الان اللي كانوا كيناقشوا المغرب والمساعدات، لماذا رفض المساعدات الفرنسية، دابا دخلوا لجواهم ولاو كيناقشوا من اين جاءنا البق. انا نقول لكم من اين جاكم البق. جاكم الفرنساويين من ماكرون، لانه عوض يديها فيكم وفي صوالحكم هو مشى لافريقيا طرشوه، مشى للصين قردعوه، مشى للميريكان اهانه هذاك بوشبوشه، زاد له هذا اللي عنده المشكل ديال الزهايمر، مع بوتين بتنو. يعني فين ما مشى نطيح عليكم البق حتى طاح البق حقيقي. وباغي تشوكر عاد، وباغي يحسب فيها السيد يعني الكرافطه المساعدات. لا غاب عمي، دابا كاين الوصفات البلدية انا كنقلب عليها، وكاين وصفات اخرى خاصة بالبق الالكتروني حتى هي نافعة، داكشي تاع les insecticides دقه بطلة. صافية ماكيرون، ايوا في الاجتماع شوف كيفاش دير، تدخل لذاك المقر ديال الحكومة، دخل داك هذوك اللي كيديروا داك ال traitement قبل ما تدخل الرؤساء ديال الوزراء وداك النتاع وداك الشيء ديال البرلمان، لان الا وصلكم البق حتى للبرلمان عاود مصيبة. انتم معليش عندكم الفلوس، الفضيحة هي الا دخل الديور، راه دخل الديور ديال عباد الله. دابا غنعطيكم واحد المعلومة غا بن عمي قبل ما نرجع عند ماكرون. فراسكم بانه الشركات المتخصصة في هذا الشيء نتاع قتل البق والتخلص من البق في المنازل فرنسا كيطلبوا 3 المليون. يعني الا بغيتي توقع intervention في الدار نتاعك باش يحيدوا لك البق من الدار 3 المليون، يعني 3000 اورو. شحال ديال الشركات، شحال ديال العمال ملي غتوقع فرنسا كاملة عندها المشكل. طوارئ ابن عمي، يعني الحجر ابن عمي، غادي يوقع الحجر الصحي في فرنسا. خوتنا المغاربة اللي تما اعتذر، حنا والله العظيم الا ما المهم نقدروا من بعد نتواصلوا ونعطيكم شوية ديال الوصفات التقليدية، داكشي ديال زمان ما نعرف مازال، داكشي القطران، داكشي ديال ايا bye بسلامه، غا ماكيرون بسلامه، bye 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 bye.